سلام سلام فتواتن كبرانن أما العالم تركو ناي شانالي بيتسال كمي تخونو كل سلام زامير مسكن بوغني سلامي نسخاتكم هون بابي زلوهم هو سلامكم بزح ترفتو للي بعد ملو تسفايا انقع دما ناو شانالي بسلام مزاخم نايلو معنتي فيديو زخوين كعني وعلنا كناري اكمينا نايلو معنتي وعلنا بلوكيت من سراحي خون بلوكيت من سراح او كذا مسرح ديواز ويس كاب دك موزا بخالاي درجة خعني سمينتو كندن هو خنرينا كاو حوزا كاو خعني ناي بلوكيت أزر كندن هو عقو نزل حذرنا كرينا سكعبيد في الزمن هتكتاتلو بآخرة عدم نشان عليه حدش تزخونكم سبسكرايب نبرات زخونكم كعاد لايك شر ناقوركم ناخذ برات تعني بتحتنا يلاو لايك شر نتقول لي كابلبينا مسكن كيا كبرات حواتي مباركز أو زي بلوكيت الناس رحنا هنا مالتيو بلوكيت ناس رحنا أنا يعني بنا نفلح كلهم يزنيخو مالتي لك عبيتوي معرينا بلوكيت كندين هو انتيلنا نحن بلوكيت كاف سنة حمشتن كاف 7 قرش دهنها بعد 10 حمشتن مالتيو كاو يعني عالجزا مسرح ريوازس أبدك نتولو دق عبيتوي معري بلوكيت مسرح عالجزا بتعمي جواز كنقرأكم هذه المشتر كوزا كنيكرتا مالتيو مالت مشتري يخونن مكان صناعتهم صرح وصرح يسوفت يزجو زنبر ما يقدرنا كميديو كبرات حواتي بدكن دحرت صرح خاينكم بدكن تحت جزء خاينكم تا 5 خيلوس مينتو مالتيو كندي بلوكيتي وتوان تلكم اسكاب بيانس توا حدد 5 اسكاو 3 هيوصوا يوم كافت 5 خيلو سمينتو مالتيو أبجزا تخينكن سمينتو سحب إلى مثل سرحوه كاب 35 كاب 3 اسكار وعا بك قبل ما أخلي 35 كاون اسكار وعا بتعم بزيح انتو هاي 4 كاو 35 بتعمي سمينتو بزيح وانت تو هاي لما 3 توصل مالتيو كا 5 خيلو كامي تخيلا كعنيي كاو 6 بتعمي وحيدان انت هاي لان 6 بما أخلي صبق 7 كاو عني 8 وني وصيو 9 وني وصيو كم صفر مالتي كميديو نتا 5 خيلو سميتوس حاشوانا 00 زبهالو ناي بلوكيت أزر نسو حاويس كاك سرح خلو نسو توزي حملو مالتيو جين برقة بنقادو تخينا جن سكاب 100 عسران يمتوزونا سلازي حاشوانا أزر يوزحوا له سمينتي إذا زحلو مالتي سمينتي وحدلو زي مالت هاو مسرح يزبو كأوقعا أما يمستاي نساتهم حمشتو شو عالت مع الستيوم سخاتهم تستيومو سخاتكم جن سكوا 10 مع التستيومو اللي جنتو أوز أيوم مالتينا حفشاوي بعد خات سرح سرح عقاب أيوم حدا جنزب كات ترفع ما تخون قال أي كعني مالت بتحضر في ولنا سالتي كعس تنكاري أخم تولدو بوانا نجر تنكاري تولد لهم كأوه عني ترفون ستو سنة ملكعو كتا ترفو تخليهم مالتيو أنا نايبلوكي تسارح ميستر كم زي أتمثل كبرات حواتي كأوه عني بلوك زي انتايز بحر سمينتو واقو كندين هي تلكمني واقع سمينتا زحز كزي ياو نشتن كبرز ولايو مخبري مهنيات دمو اتي فابريكا زي مسرحيو سمينت فابريكا سمينتو زي مسابة سمينتو عقو عريزين هو كن تايز حقوس زي نحن نقرأكم يخيل مسابة سمينتو حد فابريكا له كالاي فابريكا ناي سمينتو وني صرح لايو من الباس تعدي مسترقاقع عبزي أكاب تقمتي حدار ندحر كلتي أن فابريكا ندحر ساريحا سمينتو كحسرنا تصفى نقبر بوزح ندحر أمريتو تهزبي ياو أخل زخانا قلقلتي ركبالو بقولك عدمك أنا شون كخوني خيل مالتي كبرات حواتينا أبز حزك زيقين سمينتو كنديني تلكمني 3 6 يولو 4 يولو 3 يولو زرو زرقين فابريكا تاتوس لزبلة تمنقالو أيام تنزلو حبي أمز أمتو حد سبات هلومو كاو نعرمو بزح عين علاقات ركمات زجانو أسا هند زحابه هيو يمزو تخكلين علاقة ويك عمل بين علاقاس يلان مالتيو زرقن سكا 3 هدشن منامن يولو أيام أنا كني جزء أخون زرقن بزح حاجة زري أسا قلتش حنشو مانتن قلتش حنشو أحتن مالتيو
كوما جزيرة خو رئية جن إسكام شدشون صوّع وسلوا يوم حفش عوجن مدابنيا يلا نجاريات أطعية مبلا منيو كاوجن بتعمل زي حكوا سينا هنقركم كله واقع حزاي حزا بتعمل أني صادق عبيت وين معري واقع حزا حزين سكاف تسعة الحمشتن ديانيرا حزين سامانه الشحوينا نهاريهم ده نمنتاي نافت حزين ديام شو عتى 100 نيرة لتر كاو شو متر 50 كيلو حزي محسري مخنيات انتاين تلكمني بزح حشوا سلازورد ما يوقع سلازغني بزح ما يورد نيت حشوا دمو بزح استزركب بولك يأنس زي مالت أول حنا حسنا أول حملة بزح ما يسلازوقع حشوا كحسر يوم مالتي بيانس ندونا 54 توري دمو بونت ندعي اندو ጸሎት كغورو نا 14 تخيل بتعم يا قنجو تاير 14 خاينيا تسمعكم كتحسرلنا يالكم سو كيتولو سلسه بياجوردكم اللهم مالت ناب 9 100 شح خيد نيريو ያው ሰለስተ ዕፅፊ ይኾነልኩም ኣሎ ሓጋይ ደሞ ወሲኩም ትሸጥዎ እዚ በዓል መኽሰብዩ ኣብ ስደት ኮንኩም ትኻስበለኹም ማለት ኢና ናብ 50 ሽሕ ክወርድና ድማ ተስፋ ንገብር ኣብ ሓምለና ነሓሰ ሕዚ ግን 80 ሽሕ ኮይና እኒሃ 10 ሽሕ ቀኒሱ 9.95 ነይሩ 15 ሽሕ ድማ ቀኒሳ እኒሃ ማለት እዩ ካብኡ ዋጋ ጸጸር ደሞ ጸጸር ማለት 00 እዚ ናይ ብሎኬት መስርሕ ማለት እዩ حز بلوكي تاينتي حاوس كذا تسرح حوزة سمينتو كأو خعني 00 أسر مالتي بسلسة نجركم تسرحون لذين يحوزة 8 شح ياو سمينتون كم تزنجركم يو ناي بلوكي مسرح أسر دمو سعر حمشتن شح ألا مالتي مسرح أسر قرتها مسحالي ني حمشتن شح ليوناتيو إننا كم زي أتمثل كبرات حواتي بزعاب لوكيت روما جزاهم تتسرحوا ويمرز كاو حني نايتندينو واقعتو خينو تمساساليو مستي زسرحوا هو فيديو كأني مثلا سمع على سريح يربسوني كيفكم تريوا تخليهم زي رقمه تندينو تمساسال على كايزرلو أي وسخن أي كأنسان مالتيو إننا دق عبيت واي معري نيلو ما أنت فيديو زي أتمثل نيرا وعلي زي أتمثل نيرا بلوكيت مسرح بليكت أنت هالكيوت والمدخلو قبل علي أفتزان هدم قولت انجزعان خصات قال خي ورقو زريا ملاش كحزر لا إلى يسري حياة مالتيو إنه وعلى زي أتمثل نيرا دق عبيت واي معري أبرزها تعوني لايك شير سبسكرايب ناقوركم دس لكم حتى نتلقوا دس لكم حتى كير لكم نقر بزابي ريزي أول أقوامين تزحفوا لي أنا بتعمل فتوكم من زخوركم من سسنايو مالتيو كوهاني نيزا ماشن نزي أرمو واقات رليو أقوامين تزحفوا لي مالتيو زي بيركال سرح ماشنيو بإلكتريك سرح ماشنو نلو جنسو بتعمل زوكرا كان من تاي مبراتي تطفى قلنبر نقولوت بتعمل يطوط زاناي إلكتريك لنقروا مبرات تطفى خلوهم كم زي جازيكم بناي إلكم كتسرحوا واتخليهم ثر ماشن السنت اللي لما واقع حتى لكم تلاليو أو كومنت صحفوا لي مالتيو إننا فيديو أتمثل نيرا سسرنا يبدأ عملنا فتوكم باي باي